بخير، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. فيديو جديد وهذا نهار جديد. اليوم ان شاء الله الجماعه، نتمنى تكون انا تدخل عليكم بالصحة والسلامة وباش ما كنتمناو ان شاء الله. اليوم ان شاء الله تشاركوا معايا النهار كيفاش دزنا الجمعة في المغرب. صراحة افتقدنا هاد الاجواء. الجمعة كتحسي بها دابا، كتشمي الناس كيطيبوا الكسكسو، الناس غادا تتوجد باش تمشي للجامع. ايوا خليكم مع هذا الفيديو تقاسموا شوية داكشي اللي غادي نديرو اليوم، فين غادي نمشيو دابا نفطروا ومن بعد نشوفوا شنو نقضيو الغرضات ديالنا كاملين مجموعين ونشوفوا شنو غادي يخبي لنا هذا النهار. الصراحة اللي لاحظت ان النهارات في المغرب تيطيروا بزاف، عرفتي تجري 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 وتتحس ان العطلة كتمشي دغيا. دازت une semaine والله غير مع الناس والحباب والناس كيجيو يسلموا عليك، بارك الله فيهم كاع الناس اللي جاو سولوا فينا، بارك الله فيهم. ودابا غنخليكم مع الفيديو ونتلاقاو من بعد. كل مرة غادي نطلع لكم ونهضروا شوية كاملين. السلام عليكم. ايوا اليوم لبسنا الجليليبه المغربيه. يا سلام يا سلام على النخوه والاصاله. واخا ما عرفت شنو ديروا، جلابه مغربية والقفطان مغربي، الحمد لله تبارك الله على الصانع المغربي اللي تبارك الله دابا تيبداو من قديم الزمن، ولكن دابا كتولي يعني في اي موديل بغيتي كتلقاو تبارك الله ما شاء الله. المهم من بعد ان شاء الله نقدر نتقاسم معكم حتى فين كيتباعوا بالجملة للناس اللي بغاو ياخذوا زعما شي حاجة. نوريكم بعض المحلات، ماشي اليوم ولكن ندير لكم واحد الفيديو اللي عجبكم. طبعا خليو لي les commentaires وقولوا لي شنو بغيتو، فين بغيتو نمشيو ونمشيو، y a pas de souci. يعني نمشي نديكم تضربوا دوره وتشوفوا بشحال كيتقام بشحال هذا. حتى البنيات مثلا اللي في اوروبا اللي بغاو يديروا شي projet ولا شي حاجة ياخذوا واحد l'idée هكا، على الاقل في الاعياد ولا هذا انسان يدير واحد l'investissement صغير اللي يقدر يربح منه شوية، علاش لا، وبشويه بشوية تقدر تكبر التجارة ديالك. شوفوا هذه تبارك الله، هذه الصراحة خديتها من عند واحد البنت من عند بيتي ستور في l'Italie، تبارك الله حتى هي المعاملة زوينة. نخلي لكم الا بغيتو العنوان ديالها في صندوق الوصف. المعاملة ديالها زوينة وداكشي كيوصل في الوقت تبارك الله عليها. هذه خديتها عندها واحد العيد يلاه حتى لبستها، يعني كانت وصلت من العطلة وجا الوقت باش نلبسوها. اذكر الله وانت ماشي وصلت على نبي ولا تلهيك السلام يا ليلى وصلت على نبي باش تحيي القلب الرشيد يا ليلى وصلت على نبي بذكر الجلالة يا ليلى. هنا صافي وصلنا للمسجد الحسن الثاني ولا الجامع الكبير كما تعرفوا الكازاويين. هنا تبارك الله يعني عندنا واحد الذكريات كبيرة، وخصوصا في رمضان كنمشيو نصليو التراويح، واغلبيه الناس ضروري تيجيو هنايا. شوف تبارك الله الناس، واحد المكان عنده واحد الجمالية، واحد الرهبة ما شاء الله. كاين حتى الامن هنايا. غادي ندورو في ال rond-point، غنقلبوا على parking يكون قريب من المسجد، و en même temps نقلبوا على شي كافي، حقاش المسجد تيكون مسدود، تيتحل غير في اوقات الصلاة، يعني اضطرينا نتسناو صلاة المغرب واحد الساعة كان مازال. و en même temps استفدنا وشفنا مناظر زوينة وشفنا الغروب وتفكرنا ايام زمان وايام جميله. وانتم عارفين اي مغترب كيفتقد لهاد الحاجات. حتى الكافي اللي مشينا كان عندهم service زوين، كنشكرهم من هذا المنبر. دعاء، شربوا قهوه. دعاء، عجبك المغرب؟ اه. عجبك بزاف؟ اه. Ti piace tanto? Sì. Sei marocchina, vero? اه. اه، allora شنو عجبك في المغرب؟ قول معايا مغربي. Marocco. شنو عرفت شنو سميت Marocco بالمغربيه، بالعربيه؟ مغرب. مغرب مغرب. شكون عجبك في المغرب؟ شكون، شنو عجبك في المغرب؟ قولي شكون. شنو عجبك؟ Cosa ti piace? Cosa ti è piaciuto? Tutto? اه. كلشي؟ اه. ايوا انتم سمعتوا الدعاء، عجبها كلشي، ياك عجبك كلشي؟ اه. دابا فين غنمشيو؟ فين غنمشيو دابا؟ هاد تلبسي؟ مسكرة. ماسكية. شنو غتلبسي؟ الجلابة؟ اه. وشنو غديري؟ صلي، شوفي. صلي، شوفي. شنو غتشوفي؟ شوفي شنو سكنديرة. شوفي كي داير من الداخل. اه. شفتي grande واعر، ياك؟ ها يلا المهم غنمشي دابا نصليو، ياك؟ ومن بعد نتلاقاو. وصلنا للجامع، ياك دعاء؟ اه. نمشيو نصليو ان شاء الله. جبتي الزيف ديالك؟ غديري الحجاب؟ اه، شوفوا. آه. شوفوا prima قصار. اه. فا. اه. فا. شنو هو؟ فا. شوفوا هنا تبارك الله، شو ما شاء الله، هو الجامع ديال الحسن الثاني الله يرحمه. ايوا انا جيت معكم اليوم نشوفوا كما قلت لكم في الفيديو اللي قبل الجمعة كيفاش غادي ندوزوها. توحشنا هاد الاجواء، هاد الاجواء ما غادي يحس بها غير المغترب. تمشي وتشوف، دي وليداتك حتى هما يشوفوا، وخصوصا لما تنتكلموا على المسجد الحسن الثاني فواحد المعلمة كبيرة ومعلمه تبارك الله. هاد الجامع ديال الشعب، لان تقريبا بالاوامر ديال الحسن الثاني ساهموا فيه حتى الناس ديال المغرب كامل، هو جامع ديال المغرب كامل، ولكن حنا كنفتخروا به ككازاويين الحمد لله. عندي فيه ذكريات كثيرة انا والوالدة ديالي، خصوصا عندي العائلة كتسكن حداه. ايوا كان ديما باستمرار كنا تنجيو، الحمد لله على هذه النعمة. دعاء، عجبك la mosquée، non؟ بس la mosquée. ها ايش ما لبستيش ديالك؟ يلا كما تتشوفوا ما شاء الله ما شاء الله، اكبر جامع في افريقيا ما شاء الله. ان شاء الله تنتمنوا ان الناس كاملين ان شاء الله ان تجي تزور مسجد الحسن الثاني اللي كاين في كازابلانكا، الحمد لله، مدينة الدار البيضاء اللي هي مدينتنا الحمد لله، ومفتخرين به بزاف بزاف كمغاربه كاملين، الجامع ديال المغاربة والمسلمين كاملين ان شاء الله. تنتمنى تبقاو معنا في هذه الاجواء اللي تكون اجواء غروب الشمس، وغنصليو فيه المغرب ان شاء الله باذن الله لو سال الله سبحانه وتعالى. كما تتشوفوا ما شاء الله. إيه، واش غنقول لكم، والله الا توحشنا بزاف. 14 عام الصراحة ما جينا ليه الصراحه. والله الا 14 عام، الحمد لله، ياك ما جيناش ابتسام؟ بزاف بزاف، الحمد لله. mais جا الوقت الحمد لله اللي غادي نعيشوا الاجواء ديالنا وديال الصغار ديالنا. تشوف وتعرف، يعني تشوف حتى كتشوفوا يعني des fois في les vidéos ولا هذا، خصها تجيبوا تشوفوا مباشر، لان حنا طبعا نفس المدينه، يعني خصها تجي تعرف على المعالم ديال المدينة اللي زادوا فيها والديها، خصها تعرف داكشي اللي دوزناه حنا ودوك الاماكن اللي تنعرفوا، les monuments historiques ولا touristiques، كلشي خصها تعرف. دعاء، عجبك؟ غنمشيو نصليو ان شاء الله المغرب، ياك؟ زوينه ما؟ اه. عجبتك la mosquée؟ زوين. يلا برافو بنتي، بقاو معنا ان شاء الله حتى الاخر. ان شاء الله اللي يكون واحد الفيديو اللي هو زوين بزاف بزاف الحمد لله، واللي غنعيشوا الاجواء ديالو ان شاء الله وتعيشوها معنا كاملين ان شاء الله. بقاو معنا ان شاء الله. السلام عليكم. آه يا لالا وصلت على نبي، آه يا لالا وصلت على نبي، اذكر الله وانت ماشي، يا لالا وصلت على نبي، ولا تلهيك سلام، يا لالا وصلت على نبي، باش تحيي القلب الرشيد، يا لالا وصلت على نبي، بذكر الجلالة، يا لالا وصلت على نبي، من مدة وانا انساه، يا لالا وصلت على نبي، على دار سيدي، يا لالا وصلت على نبي، قالوا لي في الشوارع، يا لالا وصلت على نبي، مولاي علي الرسول، يا لالا وصلت على نبي. يوم الحد خرج سلام نادي، واللي يلقاني يزاودني بهدية، يلقاني يزاودني بهدية. مسجد الحسن الثاني، كنختم معكم هذا الفيديو. ترقبوا ان شاء الله فيديو اخر ومدينة جديدة ان شاء الله، وتسناونا فيديوهات جداد وفلوغات جداد. واللي عنده شي تساؤلات او شي حاجة او لا بغانا نمشيو شي مكان، وخصوصا الناس الغربة الا توحشوا شي مكان بغيتو نمشيو ليه، خلوا لي في التعاليق ونتلاقاو في الفيديو الجديد. السلام عليكم. موطني موطني، الجلال والجمال والسناء والبهاء، في رباك والحياة والنجاة والهناء والرجاء، في هواك في هواك هل أرى ايوا كنا غنساليو معكم فيديو ساعة ما ساليناش الفيديو، جينا الدار لقينا الزلزال، الناس كلشي برا، حنا جالسين برا في الطوموبيل، قالوا غيعاود يضرب عاوتاني. نتمناو السلامة ان شاء الله. نتمنى انا ماما سمعت مراكش تضرب بزاف الناس ماتوا، تنتمنى يا ربي يرتاح بينا وفي جميع امة سيدنا محمد اجمعين. هذا الشيء زعما الله يستر وصافي، خوف وش غنقول لكم. انا جمعت شي حاجات عندي وداكشي وجلست في الطوموبيل، واخا راه كاينه موت وحده في الصالح. سيري ديلا تتسارع عليهم بالضرب غلب. ايه واش غنقول، لا حول ولا قوة الا بالله. الكرام. وانت يا دعاء خفتي؟ اه. ها؟ اه. خفتي بزاف؟ اه. حمود الجام باقي حال. راجلي كيقلب على الحجاب كاع مسالي كاع. ماما. خلي خليك معاهم. اش غنقول؟ شنو تقولي لي؟ قولي شنو بغيتيني نقول؟ ماما ندي فيديو. ديري فيديو، الناس حنا على تتفلاي ودعاء. اليوم نعسو في الطوموبيل. Yeah. Oggi dormiamo dentro la macchina. Yeah. Eh? Ah. Non è problema? Hai paura? Sì. Tanto? Sì. Ma mamma, possiamo andare Jamil a casa, mamma. No, mamma, anche dove c'è la Jamila a casa c'è ancora il terremoto. Speriamo che lei sta bene perché io l'ho chiamata. المهم يلا طلعنا بدلنا، دابا حنا في الطوموبيل جالسين. والله طلبوا السلامة الناس ديال مراكش. يلا عيط الام ديالي، قالت لي انه حسات بزاف، يعني حسات داكشي، واخا زعما les appartements جداد و ما نقولوا بني جديد وهذا، حسات بيه، يعني حسات بيه بزاف. ايوا الناس كلهم راه برا كيتسناو، تيقلبوا على دوك les espaces اللي ما فيهمش كاع البني يجلسوا فيه. المهم انا من هادشي تنقول نتمنى ربي السلامه وصافي، ربي يحفظنا ان شاء الله. دخلتي لي يا ماما في الواتساب، نعيط لكم تما. اه مزيان، راه كانت عندك هي. انا داخله بقيت في عندك. سميتو في ها l'appel العاديه. دخلت. في الواتساب خاصك ديما دير l'indicatif ديال المغرب باش تدخل لك في الواتساب. باش تدخل في الواتساب. اه. هذا رقم بقشيش فيه شي ال portable، الو. فهمت كامل. سلام ماما. سلام دعاء، شويه؟ اه. بقيتي خايفه ولا لا؟ اه. عرفتي غير باش نطلع للدار ونبدل عليا وندير شي زعما نقضي شي مسائل. نتوما عارفين الانسان ديما خصو يكون، هذه الحياه علماتني، ديما الانسان يزوريقاتو la carte ديالو، الناس اللي مغربين يزوريقات ديالهم، كلشي تعوض، الحوايج بوشرويط يمشي ويجي، ولكن اهم حاجه يهز داكشي الوثائق الضروريه ديالو. هذه صراحه كنت كنديرها حتى في ليبيا. انا في ليبيا كنت كنعس وتحت الراس ديالي ال passeport ديالي والفلوس دائما، لان في ليبيا تعيش في حرب راه ماشي سهل. الحمد لله قواتنا وتعلمنا بزاف د الحاجات وتعلمنا الصبر من ديك الدوله، واحد الدوله اللي زوينه ورائعه بالنسبه لي انا، واحد الدوله فيها واحد السكينه، سبحان الله، رغم ان فيها الحرب وفيها المشاكل ولكن فيها واحد السكينه، كتحسي بواحد التقرب من الله، واحد الحاجه زوينه، سبحان الله العظيم. دوله غريبه، نتمنى نعاودو نرجعو نزوروها ان شاء الله وباذن الله. ايوا حنا غنشوفو هاد الليله، secondo me غتكون واحد nuit blanche. انا مشطونه للام ديالي والاخ ديالي اللي سبحان الله انا غدا كنت غادا نشد الطريق لمراكش، انا شاده زعما موجده حوايجي باش غدا ان شاء الله نتوكل على الله ونمشيو لمراكش. ايوا دابا اش غنقول لكم؟ ايوا الله ياخذ الحق في كان سباب، كنا عندنا في مدينتنا تا نولاو في كله شاد قنت، هادشي اللي غادي نقول، ولكن الحمد لله، الحمد لله. اللهم لطف بنا يا رب، اللهم لطف بنا وحمينا يا رب واغفر لنا. هادي دابا الوحدة، قال لك وقيلا غيقدر يضرب مع الثلاثة. ما جاكش الناس بنتي؟ ماما شنو ثلاثة؟ ثلاثة هي ماما، ثلاثة 03 00 3 ديال ال mattino، فهمتي؟ قولي أنا ما اه. قولي أنا ما ايوا والجميل في الامر ان اليوم دابا عيد ميلادي 9 9 detto عيد mamma؟ ميلادي مزلزل. Sai che domani è il mio È tuo compleanno. È il mio compleanno. Che bel compleanno. Tanti tuoi amici? No, ti è la mia amica. No, Io non sei ce mia, l'ho. sei mia sorella? È una sorella? Ah, Sicura? eh, وشنو آخر؟ cugina, وشنو آخر؟ amica, وشنو آخر؟ ماما. آه. ربي يحفظك ليا، قولي امين. امين. ايوا مشيتي اليوم صليتي، كي جاك الجامع اليوم؟ زوين. عجبك ياك؟ شفتي يا ماما كيفاش مصايبينو؟ très troppo bello ياك؟ مصايبينو زوين تبارك الله ما شاء الله، مليء بالابداع وبالحرفه المغربيه والصانع المغربي والتحف الفنيه اللي زعما اللي كنتشرفوا به صراحه، تنشرفوا به لانه زوين. والاجمل في ذلك انه زعما كاع كلنا ساهمنا، يعني الوالدين ديالنا وكل شيء في ذاك الوقت اللي كان تيتبنى كلشي ساهم، الناس اللي في الباديه والناس اللي في المدن وكل شيء، جميع المدن ساهموا. كان واحد كنظن انا كان تيتخلص مع الماء والضوء شي اقتطاع ولا شي حاجه، الا زعما ما خانتنيش الذاكره. ايوا منا وخير وصافي. صباح الخير، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. نهار جديد وفيديو جديد. صباح الخير دعاء. سلام. كي صبحتي؟ كلشي مزيان؟ اه. دابا فين غنمشيو؟ غنمشيو ان شاء الله الجامع ميما. نمشيو لطريق مراكش، نشدو الطريق ونمشيو لمراكش. Sei contenta؟ اه يلا let's go، نمشيو كاملين. يلا نتقاسموا الطريق ونشدو الطريق. واخا البارح الصراحه ما نعسناش، كانت واحد الليله بيضاء، الناس كلهم نعست برا على قبل الزلزال. كنسالوا الله السلامه وربي زعما يلطف بينا ويغفر لنا ويجعل اخر الاحزان ان شاء الله، لا يورينا شي حاجه خايبه لا في بلادنا ولا في الناس ولا في امه سيدنا محمد اجمعين. قولي امين دعاء. امين. رب العالمين. يلا وخليكم معنا، الفيديو ان شاء الله غيكون طويل، نتوانسوا كاملين. يلا let's go.